عسلامة، يا صباح الخير. معكم كريمة، نتمنى ان شاء الله تكونوا كامل بخير كامل لاباس. وانتم تشوفوا في la vidéo نتاعنا تاع نهار اليوم راح نبارطاجي معكم روتيني في ظل انقطاع الانترنت وتحضيراتي للعيد الكبير في دار العائلة. كملوا la vidéo ان شاء الله للاخير. كما راكم تشوفوا لهنايا فرغنا كامل الكوزينة، يعني البلاكارات، les éléments، كلش خويناه هكا باش نقوها مليح. ولهنا شاركت معكم هاد l'astuce، les prises ديروا عليهم les sachets وديروا عليهم سكوتش هكا تغسلوا وانتم لازم ما تخافوا دروكم تريسيتي ما والو، وما حش تدي من وقتكم بزاف، يا ربي 2 ولا 3 minutes خير من اللي تقعدوا تنقوا وخايفين. لهنايا بديت نحك، بالمناسبة ما كنتش نحك فيها وحدي، كنت تعاون فيا حماتي، وزادت جات حماتي وحدة اخرى عاونتنا. هاد l'élément من هو لوح درنا فوقه هكا les sachets باش كي نقيسو الماء ما يتوشاش. ولهنا بعد ما رغويت الحيط بديت نشلل فيه، شللته مليح مليح وزدت درت له هذا امير باش يبقى فيه la brillance، ونشفته bien sûr. والفوقا كي ملحقش ديرو هكا بال frottoir و ça y est. انا لهنا كنت سبقتهم من شوية parce que هاد الحيوط اللي منا ما فيهم والو، تسمى بالخف نكملوا معاهم. وهادو اللي هنا اللي حدا la plaque راكم تعرفوا يدير ليدام، داروا la force express وداروا هذيك القدرة دير لهم la vapeur باش يهود بالخف وما يشدهمش. l'essentiel هنايا زدنا حكينا تاني هاد البيبان، حكينا داخل في البلاكارات، يعني كل كوانه كما يقولوا نقيناها، درنا grand ménage مع هاد النمل الصغير اللي كان يدور كلانا، كيما درنا معاه ما راحش. alors عليها خوينا كلش، درنا لها ménage مليح ودرنا الدواء. المهم لهنا ما بارطاجيتش معكم كلش parce que راكم تعرفوا باش ديري ménage وتصوري راح تدي وقت كبير بزاف وشوية نديرونج، راكم عارفين يعني مانيش وحدي. المهم كنا déjà تاني خوينا واحد بلاكار كبير تاع الماعين تاعهم تاع الضياف وكلش، مسحناهم ومسحناه ورديناهم. الفراش تاني كاين بلاكار كبير تاني تاع فراش حطيناهم كامل، واللي غسلناه غسلناه واللي خملناه خملناه. المهم هادو ما بارطاجيتهمش معاكم. لهنا جيت للفريجيدير، كيما هادوك les étagères حماتي داتهم كاع غسلتهم، وانا لهنايا بديت نحك في الفريجيدير في ال congélateur ب l'eau de javel والايزيس. غسلنا تاني هادوك السلل ورجعت كل حاجة لبلاصتها. انا كيما تعرفوني نبغي كلش في السلل ولا في les boîtes لا غالب. زدت تاني مسحته من برا باش يبقى فيه هذيك la brillance. وفي الاخير شوفوا لي الكوزينة كيفاش ولات، بسم الله ما شاء الله، ولات نقية وتشعل شعيل. بعد ما كملت طلعت لشامبرتي هذه الغدوه من داك، يعني هذا الروتين ما كانش في نهار واحد. l'essentiel طلعت l'étage بديت ب les rideaux كانوا vraiment مغبرين هما و les descente-lits، رفدتهم درتهم في ال machine à laver يتغسلوا. دائما راني نغسل بهذا بينغو، فيه ريحه بزاف شابه وتخلي ريحه شابه في الحوايج. وطلعت الفوق كما قلت لكم نديرو ménage. لهنايا الصاله كامل فرغتها، وكذبش عليكم حماتي مسكينه طلعت عاونتني، قالت لي كيما عاونتينا التحت نطلع نعاونك الفوق، الله يعطيها الصحة ان شاء الله. حكت لي هكا الصالون، وانا تلهيت مع la chambre، يعني la chambre تاعي كيما تعرفوها بزاف كبيرة، وكنت كي نقضي معاهم لتحت صافي ما نجمش نقضي لتحت والفوق، نجمو تقولوا سمحت فيها نهائيا. لهنايا بديت les chairs حكمتهم حكيتهم، كم تعرفوا قلت لكم هذاك التراب الاحمر هذيك la poussière دارت حاله، alors نقيتها مليح مليح، درت grand ménage كما يقولوا المعاونه تغلب السبع صراحة. كاع هكا وما حسيتش من عاونتني. كما راكم تشوفوا حكيتها كامل بالرغوه، وزدنا جبدنا هاد البونك صياغة من موراه، ومن بعد ديك الرغوه كاع جبدتها وشللت غاية la chambre، ومن بعد في التالي ندير هاد الصانيبو اللي ريحته شابه ونشف. زدت جيت لهنا لهذا الدرج، هذا الدرج كما تعرفوا ليه هو عند عجوزتي تاني كانوا في حاله مغبرين، حكمتهم كل شيء درته غير رغوه امنوا ولا قعدوا. موراها نخرجوا شوية نبدلو، ما نبقاوش غير مع ال ménage ال ménage. لهنا ديتكم معايا لهاد الحانوت، هي صراحة ما كنتش دايرة بلي غادي يديني تكون نقول لكم كيفاش. المهم لهنايا راه حاط ماعين جدد les thermos وكلش اللي راهم باغيين يديروا حطات جدد وماعين جدد للعيد. و même راه حاط كاع الدوزان تاع العيد الكبير، الخدامة، الشوايات، باربيكيو، يعني كل حاجة راهي كاينه وب prix raisonnable، يعني ما تلقوهمش في بلايص واحد اخرين. même داير les packs فيهم شحال من حاجة و prix شباب صراحة. لهنا صورت لكم غير شوية ماعين كم تعرفوا. كان خصنا chalumeau على جاله، دهمنا قلت له يوسف حنبوك، ديني نشري chalumeau. Alors شرينا هذا دايرة ب 55 mille. وكان تاني خصنا مقص، يعني هاد المقوصه normalement دايرهم 60 نظن، بصح بزاف شابين. نبغي ندير العصبان باش نقطع بيهم، حنا عندنا واحد ولكن شوية ما راش حتى لتما. الماعين ما صورت لكمش كلش، ما خلانيش راكم تعرفوا. كنت دايرة ندير واحد الساعة تما ولا مع الزوج، يا ربي نص ساعة ويقول لك هيا، اصلا ما تقعديش تدوري à l'aise. ولا هنايا زعما الخرجة ما كانتش على هادو، الخرجة كانت l'anniversaire تاع حماتي. Dernière minute تفكرت، يعني حتى كي بقاو يومين قلت لكم كنا لاهيين مع التحضيرات، قلت له حنبوك ديني كش ما نشري كش ما ندور. هو صراحة كان مريض صافي ديته بالسيف. كنت نشوف، كيما قلت لكم هي كان خاصها شابو وكان خاصها هذاك ال sac تاع البحر، شريتهم. ومن بعد زدنا جينا شحال من كوشة حتى جينا عند هادي، شرينا عندها هاد la tarte وكتبنا فيها joyeux anniversaire. يعني حتى les tartes ما كانش راكم تعرفوا قديل شوية، وكنت دايرة باش يديني نروحو centre ville ولا نشرو حاجة شابه، وهو كان مريض راكم تعرفوا les aphtes كيجو اللي فايتين عليهم كيما نقولوا راهم عارفين الدور تاعهم. المهم شريت لها هاد الشابو، يعني غير جيت قلت نصور لكم باش تشوفوا المشتريات. شريت لها تاني هادو كيما العام اللي فات ما كان عندي والو، درتها في الدار وعرضت وكلش، ولكن هاد الخطرة الله غالب جات مع العيد الكبير. المهم حاولنا نفرحوها وهذاك هو الصح. بزاف شابين يعني qualité كيما يقولوا، كيما نبغي نشري روحي نشري للناس. انا هادو عجبوني و même هي ايضا عجبوها. شو بغيت نقول لكم البنات، دائما كيما قلت لكم les cadeaux شوفوا الانسان هذاك شخصه ولا واش يحتاج وشروا له، يعني راح تكون vraiment معبرة. لهنايا وريت لكم كي وجدنا هنايا الزوج قلنا هيا نخرجوا نديروها برا. رحنا في الليل، رحنا لهاد ال jardin، يعني هاد ال jardin جديدة ماشي موالفين نروحوا لها، جاية في الصديقيه. فرشنا كما قلت لكم انا وحماتي، يعني كنا ما شاء الله كنا بزاف. وهاد المناسبات سبحان الله مع اللمة يجي عندهم طعم اخر. هاد ال jardin بزاف شابه، من بعد نوريها لكم بالتفصيل. لهنايا بدينا نحطو، الزوج راح يشري لنا العشاء، قلنا ما ديروا والو، juste درنا الفلفله وكم تعرفوا شوية dessert. لهنا جبنا هاد plat royal، يعني بزاف بزاف بنين، وكلينا حتى ما قديناش نصه بقى كيما راه. فيه من تحت سلاطه ومن بعد الروز ومن بعد الدجاج ومن بعد les frites ومن بعد fromage râpé، وراكم تشوفوا من الفوق دايرين الزيتون، يعني بزاف بزاف بنين. والدجاج تاعه بزاف طايب زبدة صراحة. لهنا لأنه وحماتاتي نتمشوا له الله نديرو جولة فيها لداخل. شوفوا هي مازال ما دخلش الصيف مليح مليح، c'est pour ça راهي شوية خاوية، وكاين بزاف اللي ما حلوش parce que normalement فيها les jeux، فيها وين يبيعوا الماكلة وال maïs وكلش، ولكن كلشي راه مبلع. Normalement بلك حتى مور العيد الكبير ولا حتى مور ال résultats تاع الباك الله اعلم باش تنطلق الحياة مليح مليح. لهنا صورت لكم شوية اجواء يعني بزاف شابه وبزاف نقية، وما كانش فيها كيما نقولوا بزاف غاشي، صافي تريحي à l'aise. وراكم تشوفوا الصغار كاع جايبين les jouets تاعهم يلعبوا ان شاء الله. لهنا شوفوا لي هذا الطابلو اللي راهم راسمينه، انا صراحة بزاف عجبني، قلت ن partager ه معكم. وإلا وصلتي حبيبتي حتى لهنا متنسايش تخلي لي j'aime و abonner. وهذا اللي هنايا كيما نقولوا كل مسرح، شوفوا هذا ال plasma en face ليها الكراسة. باش تقعدوا وتتفرجوا. المهم بعد ما درنا هذيك الدورة ووريت لكم كيفاش جاية، بدينا نشعلوا في الشمعة ولا بغات تشعل لنا، كان الريح بزاف ما بغاش تشعل. فاتت بزاف شابه. لهنايا بدينا نعطوها في les cadeaux. صراحة بزاف بزاف فرحت، وماذا بينا نستغلوا هذه الفرص ونفرحوا هذاك الانسان. هي ما كانش تقارع فيها، قالت لنا والله ما كنت نقارع بلي راكم رايحين تفكروني ولا اي، وكل شيء جا على ضربه وخرجنا وفاتت بزاف شابه وفرحناها. ربي ان شاء الله يخلينا لبعض ويديم المحبة ويديم الصحة ويطولها في عمرها. اول غدوه من داك قلت ندير شوية كاطو، نروحو كيف كيف للكوزينه نوجدو recette تاع نيكرو بزاف سهلة وبنينه وتوجد بالخف. درت 250 غرام دهان مع حبه بيض. لهنا شيخي مسكين جاب لنا كاع فلاش، انا نصور وعطاه لي مسكين. زدت شوية la vanille وزدت الكاكاو، درت حوالي 3 مغارف كاكاو هكا وبديت نخلط. وبعدها زدت تاني كاس تاع مايزينا وزدت الفارينه وشوية la levure حوالي 4 مغارف هكا، ونلمها حتى لين تحصل على عجينه ما تكونش قاصحة، يعني تكون شوية طرية. وانا صراحة كل عيد نبغي ندير الكاطو ونبغي ندير فيه هذاك le thème تاع الكبش، يعني كل واحد وكيفاش، كان يدير كاع كان يدير طونو، يعني كل واحد واش يدير. المهم لهنايا بديت نكولي فيه بشوكولا ماكسون ولا اوبتيلا. المهم ما بغيتش ندير حاجة معقدة بزاف ونقعد واقفة معاها، بغيت حاجة خفيفة وتوجد بالخف كما يقولوا. درت quantité صغيرة parce que حنايا ما ياكلوش الكاطو، غير انا ناكل شوية ولا الضياف اللي يجوا. هنا حماتي بدات تعجن في المطلوع كما قلت لكم، هما صحاب السهرة حطوا المطلوع للضياف. وهنايا راني ندير في الغريبيه ريحه زمان شكون يبغيها. درت كاس ونص زيت مع كاس قل ربع نتاع sucre glace وشوية la vanille، انا نبغي ندير معاها شوية داخل قرفه وربع مغرف دهن، يعني كل واحد وكيفاش. انا ما نبغيش فيها هذوك الاضافات تاع جنجلان وكاوكاو وعلى باليش، نبغيها كيما تاع بكري فيها برك القرفه وصاي. لهنا نبدو نلمو فيها بالفارينه، ودرت نص paquet تاع la levure، نشفوها مليح مليح باش ما تهوتش، وزيدو تاني نطلعوها باش ما تهوتش. المهم هذا هو الكاطو اللي درته، ومن يقرب العيد ان شاء الله نزيدو نديرو انا ولا حماتي شوية مسمن هكا باش هذوك الايامات تاع العيا والذبيحة وكاع نلقو كاطونا واجد نتقهواو به ونحطوه للضياف. حتى لهنا البنات كون خلصت la vidéo تاعنا، نتمنى ان شاء الله وتكونوا استمتعتوا وتكونوا استفدتوا ولو قليلا. المهم ما تنساوش خلوا لي like، واللي مشي مشتركة في القناة تشترك، وروحوا ايضا شاركوا عندي في الانستغرام، راني تم شارككم يومياتي وكاع ندير في نهاري. المهم استناوني في vlog تاع اجواء عيد الاضحى في دار العائلة. اتهلاو لي في رواحكم، والى فيديو اخر ان شاء الله. سلام.